السلام عليكم أصدقائي ومرحبا بكم معي مجددا على قناة مون فرونسي لتعلم اللغة الفرنسية وفيديو جديد من سلسلة تدرب على la conjugaison وما زلنا في زمن الحاضر le présent de l'indicatif. إذن التمرين الأول le premier exercice conjugue au présent à la première personne du pluriel. لدينا هنا أفعال سنصرفها في الحاضر au présent à la première personne du pluriel. إذا كما رأينا سابقا في التمارين la première personne du pluriel هي nous، هي الضمير nous. تذكروا جيدا la première personne du pluriel nous. لدينا vous هي la deuxième personne du pluriel et il avec S ou elle avec S هي la troisième personne du pluriel. إذا سنصرف هذه الأفعال في الضمير nous la première personne du pluriel. لدينا le verbe avancer. Avancer lentement يتقدم ببطء. Plonger dans l'eau يغطس في الماء. Rincer le linge يشطف الغسيل. Expliquer tout يشرح كل شيء. Nager bien يسبح جيدا. Divaguer toujours يعني يهدي. Divaguer بمعنى يهدي. dit n'importe quoi. toujours يهدي دائما. إذن سنصرف هذه الأفعال في الحاضر au présent à la première personne du pluriel. إذن في هذه المرة سأترك لكم الوقت الكافي. فكروا جيدا في التمرين واكتبوا التصحيح. اكتبوا تصريف الفعل يعني الجملة الصحيحة أو الفعل فقط في التعليقات. سأقرأ إجاباتكم في التعليقات وسأقوم بالتصحيح في الغد بإذن الله في درس آخر. إذن سنمر إلى التمرين الثاني. Le deuxième exercice. Quels verbes doivent prendre un CCD ou GE؟ إذن لدينا هنا مجموعة من الأفعال. Quels verbes doivent prendre un CCD ou GE؟ إذن écris-les à la première personne du pluriel au présent. يعني هذه الأفعال من بينها لدينا أفعال تأخذ la CCD أو نضيف لها E إلى G عندما نصرفها في الحاضر في يعني الضمير nous la première personne du pluriel au présent. إذا لدينا من بين هذه الأفعال أفعال عندما نصرفها في الحاضر في الضمير nous فإنها تأخذ CCD أو نضيف E إلى G يعني حسب الفعل. وذلك لأنه هناك قاعدة تقول بأن C devant les voyelles A, O, U تعطينا الصوت ك يعني يتحول الصوت إلى ك لأن la lettre C و la lettre G يعني لها صوتين لهما صوتين. la lettre C devant les voyelles A, O, U تعطينا le son ك وكذلك G devant les voyelles A, O, U تعطينا الصوت G. لكن C devant les voyelles I, E أو Y تعطينا الصوت S. كذلك G devant les voyelles E, I أو Y تعطينا الصوت J. لذلك ننتبه جيدا عندما نصرف الفعل في الحاضر عندما تكون النهاية ONS فإن الصوت يتغير بالنسبة للسي والجي. لذلك من الضروري أن نضيف لا CD وأن نضيف E إلى G. إذن هذه هي القاعدة. إذن سأعطيكم مثال. لدينا le verbe avancer. le verbe avancer. إذن au présent سنقول j'avance, tu avances, il avance, nous avançons. nous avançons. إذا لاحظوا avançons.
إذا تركنا سي كما هي سننطقها بالأحرى avant quand لأنها سي devant أو تنطق كو، إذا ستصبح avant quand. لكن في هذه الحالة سنضيف لا سي دي وتصبح لدينا سي سي دي. وكذلك الحال بالنسبة لجي، لدينا كمثال le verbe encourager يشجع. J'encourage, tu encourages, il encourage, nous encourageons. Encourageons. لاحظوا encourageons. إذا لدينا ONS. إذا G devant O قلنا تنطق go. Go comme gomme. لكن في هذه الحالة من الضروري أن نضيف E. لا voyelle E حتى تنطق لنا جون، حتى يبقى الفعل صحيحا. encourageons يعني نضيف E ثم النهاية ONS. إذا دوركم الآن أن تصرفوا جميع هذه الأفعال في الضمير nous. La première personne du pluriel du présent يعني في زمن الحاضر، وسترون التغيير الذي يطرأ إما على سي أو على جي. إذا سأترك لكم الوقت، فكروا جيدا في كل فعل واكتبوا الأفعال التي يعني ستغير عند صرفها في الضمير نو، اكتبوها في التعليقات. سأترجم لكم هذه الأفعال سريعا. أدوسير بمعنى ينعم أو يلين شيئا. أفونسي يتقدم. لاسي بمعنى يرهق أحدا أو يجعله يمل. encourager يشجع أحدا. lancer يرمي أو يطلق. circuler يتنقل. rallonger يمدد شيئا أو يطيله. grincer بمعنى يطلق صوتا يعني حادا أو يصرخ. reculer أظن أنه يعني يصدر صوتا. menacer يهدد. déménager يعني يرحل. noircir يسود. tracer يخط أو يرسم. rédiger يكتب. prolonger c'est un synonyme de rallonger بمعنى يمدد أو يطيل. سنمر إلى التمرين الثالث. Le troisième exercice. Réécris les phrases en remplaçant le sujet du verbe par nous. إذن réécris les phrases. أعد كتابة الجمل. réécris les phrases en remplaçant بتعويض en remplaçant le sujet du verbe par nous يعني بتعويض يعني الفاعل في كل جملة بنو. لدينا je rédige le compte rendu. أنا يعني أكتب التقرير. le compte rendu هو التقرير أو المحضر. le champion devance tous les coureurs يعني العداء يسبق جميع العدائين. il plonge dans l'eau de piscine يعني هم يغطسون في ماء المسبح. les ouvriers commencent le travail tôt يعني العمال يبدأون العمل بكرا. إذا لدينا par exemple la première phrase. je c'est le sujet du verbe. je أنا هو فاعل الفاعل في الجملة. je rédige le compte rendu. إذا سنعوض الفاعل بنو. كيف ستصبح الجملة؟ nous le compte rendu. إذا هذا ما ستفعله بالنسبة لباقي الجمل، يعني ستبحثون عن الفاعل في الجملة le sujet وستعوضونه بنو. إذا وانتبهوا إلى الأفعال عند تصريفها في الضمير نو، التغيير الذي يطرأ عليها. إذا اكتبوا الفعل أو الجملة في التعليقات، يعني الجملة الصحيحة أو الفعل الصحيح في التعليقات. سنمر إلى التمرين الرابع. le quatrième exercice et le dernier exercice. mais les verbes entre parenthèses au présent. لدينا هنا مجموعة من الأفعال سنضعها أو سنصرفها في الحاضر au présent. le verbe plonger يمدد. le verbe lancer يطلق. le verbe claquer يطرق. et le verbe effacer يمسح. nous
plonger notre séjour à la campagne يعني نحن نمدد إقامتنا في البادية. Le joueur lançait la balle à son ami يعني اللاعب يرمي الكرة لصديقه. Mon frère claquait la porte de notre chambre. أخي يدق باب غرفتنا. Nous effacer le tableau une fois rempli يعني نحن نمسح السبورة حالما تمتلئ. Donc c'est très facile. حاولوا أن تصرفوا هذه الأفعال في الحاضر في هذه الضمائر. إذا فكروا جيدا في هذه التمارين، حاولوا أن تكتبوا الإجابة في التعليقات، اكتبوا الجملة أو فقط الفعل، وسنصحح معا في الغد بإذن الله في فيديو جديد سنصحح جميع هذه التمارين. إذن حظ موفق للجميع.